انا نيبال الشامي، صاحبة مصنع. بعتبر نفسي ان انا ست بنيت نفسي وبحفر في الصخر، لان بحاول ان انا اكبر مكاني، وعندي امال وطموح ان المكان ده ما يبقاش بتاعي لوحدي، لان ده بتاعنا كلنا. الناس اللي موجودة في المكان دول زي ما بيقولوا دول شركاء النجاح بالنسبة لي، فهو نجاحي بالناس اللي موجودة مش بتاعي لوحدي. عرفت عن مؤسسة التضامن من التلفزيون ومن ناس بتشتغل كانت موجودة عندي. حسيت ان انا محتاجة كنت اخد دعم، فانا قررت ان انا لازم اروح واطلب منهم المساعدة، وهم دعموني مرة واتنين. الناس دي ناس فلكسبل، بالعكس لما بيلاقوا انك انت عندك مصداقية في التعامل بيساعدوك بأسهل الطرق. محدش بيجي بيوقف لك الدنيا. في كمان حاجة تانية، لو أنا عميلة ملتزمة معاهم وعميلة قديمة بيجي ممكن يصرفوا لي في يوم أو يومين ماكسيمم بالنسبة لي من يوم ما بقدم الطلب إن أنا محتاجة إن أنا أخد تمويل. هقول عن نيبال الشامي بتحلم إن المكان ده يبقى أدوار، وكل دور فيه حاجة معينة، وإن أشغل فيه كل ست عايزة تشتغل وتبقى عندها كفاءة وجودة. هفتح لها المكان، بحيث ان الستات دلوقتي بقت محتاجة المساندة ومحتاجة انك تقف جنبها. انا محتاجة ده، محتاجة ان انا اي ست محتاجة شغل تبقى ليا الشغل ده عندي، واكبر معاهم واصدر، عشان انا احسن من بره.